دونك في هذا الدرس غادي نشوفو شنو هو لو بيلون، دونك اون ديفينيسيون. من بعد غنشوفو واحد ليكزومبل على لو بيلون، غادي ندرسو لا ستركتور ديال لو بيلون، نشوفو العلاقه ما بين البيلون و لو ريزولتا، وغنشوفو واحد دو زابليكاسيون باش نفهمو مزيان كيفاش كنديتيرمينو لو ريزولتا ا بارتير دو بيلون. دونك نبداو على بركه الله. Définition. Donc le bilan est un tableau qui représente la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné, généralement établi à la fin de chaque exercice comptable au 31 décembre. Donc le bilan هو واحد لو tableau اللي كيعطينا الحالة المالية ولا بمعنى آخر شنو كتملك الشركة. ولو bilan عنده علاقة بالوقت، بمعنى هادشي علاش قلنا ان مومون دوني. هاد ان مومون دوني مهمه لان لونتربريز ماشي واحد لونيتي ولا واحد لونتيتي ستاتيك، بمعنى ان لو بيلون ديال اليوم غادي يكون هو لو بيلون ديال العام الجاي وديال العام الاخر الى اخره. لا، لونتربريز كل نهار كدير واحد المجموعه ديال العمليات. دونك لو بيلون مرتبط اش من نهار ولا اش من دات، اش من تاريخ درنا هاد لو بيلون. بمعنى انا لو بيلون ديال اليوم ماشي بالضروره غادي يكون هو لو بيلون ديال غدا، وماشي هو لو بيلون ديال من هنا شهر. كاين فلوس اللي دخلوا، فلوس خرجوا، الشركه باعت دي برودوي، شرات وحدين اخرين، تعاملات مع هادو، خدات كريدي الى اخره. دونك لو بيلون كيتبدل مع الوقت. هادشي علاش جينيرالمون كنديرو لو بيلون في لا فان ديال ليكزارسيس باش نشوفو شنو دارت الشركه. دونك لو باتريمون، شنو هو لو باتريمون؟ لو باتريمون ديال لونتربريز هي لونسومبل دي بيان corporel et incorporel, des droits, les créances, بمعنى شنو كتسال الشركة، et des obligations, les dettes, qui la caractérisent à une date donnée. شتو ديما كنهضروا على لا دات. دونك لو باتريمون هو معنى بسيط هو شنو كتملك الشركة، شنو كتملك حاليا، يعني شنو كاين تحت التصرف ديالها، زائد شنو داكشي اللي كتسال مثلا الكليان، مثلا بعت سلعه ومازال ما تخلصاتش فيها. دونك خصنا نحسبوا هذيك السلعه اللي ما تخلصاتش فيها، لانه من بعد غادي تكون لا رونطري دارجون، وغادي نحسبوا حتى لي ديت ديالها، يعني الديون اللي عليها، باش نعرفوا بواحد الشكل واقعي غيال شنو هي لا سيتوياسيون باتريمونيال ديال لونتربريز. دونك نشوفوا واحد ليكزامبل سامبل ديال لو بيلون. Donc, le bilan de l'entreprise Alpha au 1er janvier 2013 se représente de la façon suivante. Donc, on a l'actif qui m'a كتشوفوا deux parties qui كينقسم لجوج ديال الأقسام، l'actif ou le passif. D'accord? Donc, la structure, donc le bilan est composé donc de deux parties. L'actif qui représente la destination ou l'emploi des ressources mises à la disposition de l'entreprise à une date précise. يعني أن هذا الأكتيف هو الموارد المالية اللي كاينة عند الانتربريز في ماذا تتجلى، يعني هذا المعنى هذا. هنايا لونتربريز ألفا عندها لو فون كوميرسيال كيساوي 200,000 درهم، عندها واحد لوكال مقر ديالها كيساوي 300,000 درهم، وعندها الموبيليو دو بيرو، لي بيرو الى اخره كيساوي 20,000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور، دونك شفتو ما تملك داكشي اللي كتملك الشركه في ماذا يتجلى. دونك كيتجلى عندها واحد الفون كوميرسيال، عندها لوكال، عندها، دونك هذا هو الاكتيف. فهمتوا؟ كاين دونك غنشوفوا لا ستركتور ديال لاكتيف كيفاش دايره. دونك كاين عندنا لاكتيف موبيليزي. لاكتيف موبيليزي هو هذا، فوالا هو لاكتيف immobilisé. فيه لو فون كوميرسيال، لو لوكال
mobilier de bureau, matériel de transport. Donc, l'actif immobilisé. Donc, l'actif immobilisé comprend les biens que possède l'entreprise destinés à être conservés durablement dans l'entreprise, plus de 12 mois. Donc, هاد الممتلكات اللي كيكونوا في l'actif immobilisé هادو ملي كيدخلوا لونتربريز يعني كيبقاو فيها لمدة طويلة، يعني على الأقل فوق 12 شهر، يعني فوق عام باش يتسمى ولا باش نكلاسيوهم في l'actif immobilisé. كاين l'actif circulant. L'actif circulant, la classe 3, il comprend les éléments faisant partie du cycle d'exploitation. Donc يجمع كاع العناصر او لا كاع لي بيان ولا الممتلكات ديال الشركه اللي كتستعملهم في النشاط العادي ديالها. يعني مثلا هنايا في لو بيلون ديالنا عندنا مارشانديز بقيمه 140 الف درهم. دونك لي مارشانديز هذا ستوك ديال المارشانديز، يعني هذا كتستعملو الشركه يوميا كتبيع وكتشري. دونك l'actif circulant كيجمع les éléments qui font partie du cycle d'exploitation de l'entreprise. كاين عندنا la troisième partie هي la trésorerie active. شنو هي la trésorerie active؟ comprend les disponibilités dont dispose l'entreprise. شنو هي disponibility؟ يعني اللي كاين تحت التصرف ديالها، يعني لا بنك يعني الرصيد ديالها، الرصيد المالي ديالها اللي كاين في البنكه، دونك كتصرف فيه وقت ما بغات، دونك كاين تحت يديها كما كنقول. دونك هادو هو لا تريزوري اكتيف. لا تريزوري اكتيف ما كايناش غير لا بنك، كاين مثلا حتى لا كيس. لا كيس يعني الفلوس اللي ليسبيس اللي عندها سور بلاس. كاينه لا دوزيام بارتي ديال لو بيلون اللي هي لو باسيف. دونك لو باسيف définit les sources de fonds dont dispose l'entreprise à la date d'élaboration du bilan. هاد لو باسيف كيجمع الموارد الماليه، يعني منين جاو هاد الفلوس. احنا قبيله قلنا باللي في الاكتيف كاين الممتلكات، يعني الممتلكات اللي كتملكها الشركه، واني منين جاو هاد الممتلكات، دونك شنو هما الموارد الماليه اللي جاو منها. دونك هو لو باسيف. يعني مثلا هنا عندنا لو كابيتال. مثلا هنايا نفترضوا ان الفا هاد الشركه ولا لونتربريز الفا مثلا قدوها ولا اسسوها واحد 4 ديال الناس. دونك كل واحد فيهم جاب واحد لابار من عنده، كل واحد فيهم جاب واحد النصيب وجمعوا 650 ألف درهم باش داروا الرأس المال تاع هاد الشركة. الباقي اللي خاصهم في الحساب زادوه بواحد لومبران، بواحد الدين، خدوه مثلا نفرض انه خدوه من لا بنك بقيمة 220 ألف درهم، هي اللي كاينه هنا. دونك لو باسيف كيكون il regroupe les éléments، يعني les sources de fonds، يعني مين جاو الفلوس. فهمنا؟ هاد الفلوس اللي تصرفوا الممتلكات دي بيان، مارشانديز، فون كوميرسيال، لوكال، موبيليي دو بيرو، ماتيريال ترونسبور اللي كاينين في لاكتيف. داكوغ؟ دونك هذا هو لو بيلون. نشوفو قبل ما نكملو نشوفو لو باسيف شنو فيه. دونك لو باسيف فيه لو فينانسمون بيرمانون، لا كلاس 1. Il comprend les ressources dont dispose l'entreprise de manière permanente. بحال مثلا لي كابيتو بروبر. لي كابيتو بروبر او الراس المال كيدار يعني النهار الاول تاسست الشركه. دونك من اول نهار تاسست الشركه 20 سنه دائما كيبقى الكابيتال في لونتربريز في لو بيلون ديال الشركه. داكوغ؟ دونك هادو هما لي فينانسمون بيرمانون. كاين لو باسيف سيركولون. لو باسيف سيركولون عاوتاني regroupe toutes les sources liées au cycle d'exploitation. مثلا لا ديت فورنيسور، يعني انا لونتربريز يعني دائما هاد لو باسيف سيركولون و لاكتيف سيركولون عنده علاقه مع لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديال لونتربريز، يعني علاقه مع النشاط العادي ديال الشركه. مثلا ان لونتربريز شرات سلعه من عند واحد الفورنيسور، يعني شركه اخرى شرات من عندها سلعه. هاد السلعه اللي شرات الشركه ديالنا اللي هي في هاد ليكزامبل هي لونتربريز الفا ما خلصتهاش، دونك هي كريدي او لا هي ديت، يعني خدتها
اكريدي، بمعنى انه داين على الشركه، راه خدات سلعه ولكن مازال ما خلصتهاش. دونك فين كنكلاسيوها؟ كنكلاسيوها في لا ديت فورنيسور اللي كتكون اللي غادي تسجل في الباسيف سيركولون. علاش لا ديت فورنيسور عندها علاقه بلو سيكل ديكسبلوطاسيون، داكشي علاش كنكلاسيوها في لو باسيف سيركولون. لا troisième partie هي la trésorerie passif. Donc la trésorerie passif ensemble des soldes créditeurs remboursables à court terme. À court terme يعني في المدى القصير جدا، ولا المدى القصير يعني 1 mois حتى 3 شهور، هذا هو من شهر حتى 3 شهور، هذا هو المدى القصير. مثلا نعطيكم مثال، مثلا الشركه بغات تشري سلعه، مثلا لونتربريز الفا في هذا المثال ديالنا حنا بغات تشري واحد السلعه وبغات تخلصها مثلا بشيك بنكار، ولا مثلا بغات تخلصها بلا بنك. يعني مثلا نفترضوا ان القيمه ديال السلعه هي 100,000 درهم، ولونتربريز في هذيك الوقت الرصيد ديالها في لا بنك هو غير 90,000 درهم، يعني خاصها واحد 10,000 درهم. ولكن لونتربريز ديجا عطات شيك للشركه الاخرى اللي باعت ليها السلعه، عطاتها شيك بقيمه 100,000 درهم. دونك هذيك لونتربريز اللي خدات هذاك الشيك غادي تمشي لا بنك وغادي تحط لو شيك، ولا بنك غادي تعطيها 100,000 درهم كامله، وهذيك 10,000 اللي ناقصه غادي تحسبها على الشركه ديالنا اللي هي الفا. دونك غادي يولي عندنا حنايا في الرصيد ديال الفا ناقص 10,000. دونك هذيك ناقص 10,000 غادي تمشي تسجل في لو باسيف، بالضبط في لا تريزوري باسيف. داكوغ، هادشي علاش قالوا لونسومبل دي سولد كريديتور رومبورسابل ا كور تيرم. داكوغ، نكملو. دونك مجموعة ديال الاستنتاجات. Le système comptable classe les emplois de l'actif par ordre de liquidité croissante et le passif par ordre d'exigibilité croissante. شنو هي la liquidité croissante؟ أولا la liquidité étant l'aptitude d'un bien ou d'une créance à être transformée en monnaie. كتفهموا يعني كتعرفوا شنو هي ليكيد؟ يعني فلوس، حبه، البينغا. داكوغ، غنرجعوا للبيلون باش نفهموا شنو هي لا ليكيديتي كرواسونت. يعني فوالا نرجعوا لهنا. دونك كنهضروا على لاكتيف. لاكتيف كيقول يعني الخصوصيه ديالو انه كيمتاز بهذاك المبدا ديال لا ليكيديتي كرواسونت، يعني ما حدنا هابطين من لو هو دو بيلون، يعني من لاكتيف